بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. أهلا وسهلا بكم متابعين قناة بحرين مكس. اليوم شرحي راح يكون عبارة عن شرح شلون تشتري من علي اكسبرس وتتفادى النصب والاحتيال، لأن البعض يشوف أسعار مخفضة يعني كلش زهيدة ويروح يطلب وبعدين ينصاد. مثل أنا نزلت لكم هذه الصورة على أساس يكون شرح سريع. يعني مثلا هذا المثقاب ويا كل هذه الأدوات تقريبا يطلع ب10 دولار، مع الشحن يطلع عليك ب10 دولار إلى 12 دولار. فلما تروح تطلبه ما تشوف جايبين لك صورة، تقول شلون طالب مثقاب بعدين توصلني على الشحن صورة، مجرد صورة بهاي السعر. فمثل هذا الإعلان لازم الكل يحاول قبل ما يشتري اول يقرا التفاصيل. شوف حتى في هذا هو ذاكر في التفاصيل، بس الاكثريه ما يقرا، سيده يشوف الصوره ويروح يطلب. شوف التفاصيل، كاتب لك الصوره مقاسها 20 الى 30 سنتيمتر. الحين بكبر لكم الصوره على اساس تشوفون التفاصيل بالضبط. شوفوا مثل ما تلاحظون انا اكو مأشر عليها، اللون as the picture والحجم 20 في 30 سنتي. فأتمنى من الجميع قبل ما يشتري أول يتأكد من تفاصيل المنتج عشان لا ينصاد من البعض، لأن هي ترى علي اكسبرس خطير، كثيرين يحط لك أشياء تنصدم من سعرها بعدين تطلع لا والله مو okay. وأتمنى من الجميع أن استفادوا من هذا الدرس، ولا تنسون الاشتراك ونشر هذا المقطع ليستفيد منه الناس، وشكرا لمتابعتكم ومع ألف ألف سلامة. السلام عليكم.